السلام عليكم أصدقائي صديقاتي أعزائي عزيزاتي من داخل القناة ومن خارجها كذلك. اليوم نظرا لتكاثر حالات السرقة من المنازل ومن المكاتب ومن الأماكن الخاصة، جبت لكم واحد منتوج اللي هو جهاز لحماية المنازل من السرقة. هذا الجهاز لاسلكي، وهذا الجهاز ما فيهش الخيوط نهائيا، يعني تيخدم بلا فريكونس راديو، يعني ترددات ديال الراديو. هذا من جهه اخرى هذا الجهاز هذا ما كيتطلبش شي برمجه صعبه او برمجه معقده، فهي برمجه سهله سنشرحها لاحقا. ولكن اول حاجه غادي نشوفوا هاد لابواط اللي شريتها شنو فيها في الداخل. قبل أن أتكلم عن محتوى الصندوق التي توصلت به من البائع، أذكركم أن هذا الجهاز هو جهاز لاسلكي، هو جهاز بدون خيوط ربط، يعني جهاز يعمل عن بعد. هذا من جهة أخرى أنه سهل التركيب وسهل البرمجة. ثالثا أنه في حالة دخول أي شخص يفتح الباب أو يفتح النافذة في منزلك أو أي حركة داخل منزلك، فإنه يكلمك على هاتفك المحمول أو على مجموعة من هواتفك المحمولة مكالمة مباشرة، أو يرسل لك SMS، يعني يكلمك ويرسل لك SMS على الأرقام التي برمجتها، وفي نفس الوقت يطلق صوتا قويا بجهاز إنذار اللي هو هذا لاسيران، صوت قوي اللي هو 110 ديسيبل لكي ينذر الجيران. يعني كما قلنا لك ألخص أنه في حالة فتح أي باب، فتح أي نافذة أو أي حركة مشبوهة داخل المنزل، لاسيران كتصوني، وفي نفس الوقت كيجيك ابل في التليفون اللي برمجتيهم، ويجيك SMS في التليفون اللي برمجتيهم. نظن ان هذا الشيء مفهوم. لو كيت دالارم اللي توصلت به او الصندوق اللي كيجمع جميع هذه المعدات اللي توصلت بها تتكون من وحده مركزيه اللي هي هذه اللي سميتها 10A 10A، يعني الارم سيستم 10A. كيجي باللغه الانجليزيه او الاسبانيه، الفرنسيه قليل ما كايناش. فيه مقبس الكهرباء، وفيه مدخل الخيط ديال جهاز الانذار اللي هو لاسيران، وفيه بوطون اون اوف، وفيه بوطون سيت. هذا بوطون سيت هو المهم، عقلوا عليه بلاصتو فين كاينه، هو المهم. وكاين اونتين ديال الراديو، وكاين ثاني اونتيل اللي كيعاون لي زون راديو. هذا اول حاجه. كيجيو معاه الحساسات ديال الحركه، لي ديتيكتور دو موفمون، يعملون بالبطاريات. كيجيو معاه زوج، ومعاه حساسات الفتح والغلق، جوج ديال الحساسات. ومعاه لي تيليكوموند. هاد التيليكوموند هما اللي كيمكنونا اننا نخدموا لالارم ولا نسكتوها. من نكون في الدار غادي نسكتها، ومن نكون خارج ماشي للعمل ولا خارج كنخدمها. هذه لاسيران صوت قوي. والبائع الله يجزيه بخير صيفط لنا معاها كادو، كارت ميموار ديال 32 جيجا وعطر، بارك الله فيه. قبل ما انسى انه هاد الوحده المركزيه فيها مكان كارت سيم، يعني شريحه الهاتف
من النوع الكبير، وقبل ما نحطها في الوحدة المركزية خصني نشريها ونديرها في شي تليفون ونديزاكتيفي لو كود بين. اكيد خصكم تحيدوا لو كود بين، ديزاكتيفيوه عاد ركبوها في سيستم دالارم باش يمكنكم من بعد من البرمجه ديال ارقام الهواتف اللي غتستقبلوا عليها المكالمات والاس ام اس في حاله دخول شخص غريب او حركه غريبه في المنزل. حاجه مهمه اللي نسيتها هو انكم من تشريو شريحة الهاتف، شريو شريحة الهاتف ديال شي شركة اللي عندها تغطية كافية في الحي ديالكم وفي الدار ديالكم، باش في حالة دخول شخص غريب أو حركة داخل المنزل يتم مكالمتكم وإرسال الاس ام اس في ظروف جيدة. أنا نظن هذا الشيء راه مفهوم. قبل ما ندخل في طريقة البرمجة الأولى، البائع أرسل الجهاز مبرمجا، يعني الجهاز مبرمج مسبقا مع حساسات الحركة ومع حساسات الفتح ومع التليكوموند، ولكني أنا بعد قراءتي لطريقة الاستعمال سأريكم كيف يتم البرمجة. ولهذا لاحظوا معي أنني سأرجع الجهاز إلى مرحلة الصفر كأنه خرج من المعمل للتو. طريقة تركيب الحساسات هي بالشكل التالي: الطرف الكبير يركب في الإطار ديال الباب، يعني في الكادر ديال الباب، وداك القطعة الصغيرة تركب على الباب، وبذلك أثناء فتح الباب يفترقان، وعندما يفترقان الإنذار يعلن والمكالمات تجيك في التليفون ديالك. هذا بالنسبة للحساسات ديال فتح الأبواب. أما فيما يخص تركيب حساسات الحركة فهي قطعتين. القطعة الأولى تركب بليفيس في الحيط، يعني بورغي في الحيط، وتركب عليها الحساسات بهذا الشكل، والزاوية نحن من نقدرها، إما نميلها نحو الأمام أو إلى الوراء أو إلى جوانب، نوجهها نحو الحركة المحتملة للسارق أو للص. الآن سنبدأ عملية إدخال وبرمجة الحساسات والتليكوموند مع الوحدة المركزية. أول عملية نقوم بها هي الضغط على زر أون اللي هو هذا، والضغط لمرة واحدة على زر ست اللي هو هذا، مرة واحدة. أضغط أي زر في التليكوموند، أضغط على أي زر في التليكوموند الثاني، أضغط حاليا في زر ست، أفتح حساسات الأبواب وأغلقها، أضغط على زر ست، أفتح الثانية وأغلقها، ثم أضغط على زر ست. حساسات الحركة أفتحها وأغلقها، ثم أضغط على زر ست، أفتح الثانية وأغلقها، وأضغط مرة واحدة على ست وأنتظر. حينما أسمع هذا الصوت أضغط على زر ست بطريقة مستمرة حتى أسمع ريكورد. دابا حاليا جميع الحساسات مع التليكوموند مبرمجة مع الوحدة المركزية، ما علينا الآن إلا تجربتها للتأكد من فعاليتها. لإرجاع الجهاز إلى مرحلة الصفر يعني ريست، أضغط على الزر ست وأبقى ضاغطا، وأدخل مقبس الكهرباء في الجهاز وأنتظر.
الآن الجهاز رجع إلى مرحلة الصفر. حاليا سوف نقوم بإدخال الحساسات كاملة والتليكوموند كاملين مع الجهاز، يصبحون منسقين. الآن سوف نمر لتجربة الجهاز وفعاليته. هذا التليكوموند مهم للاشتغال. لما أكون داخل المنزل فلا حاجة لي للاشتغال بجهاز إنذار، ولهذا سأضغط على زر القفل المفتوح اللي هو ديزارم. أما إذا كنت خارج المنزل فأضغط على زر القفل المغلق، وذلك لتشغيل الجهاز. الآن الجهاز مشغل أغمي. سنجرب الحساس الأول لفتح الأبواب الذي ركبناه في أول مرحلة. سنفتحه ونلاحظ. لقد أسكته بديزارم لأن الصوت قوي جدا ومزعج جدا جدا جدا. وكما لاحظت أن الجهاز قال 1 هي ترتيب إدخال الحساسات. الحساس الأول الذي أدخلته رقمه 1، الحساس الثاني اللي هو هذا رقمه 2، هذا رقمه 3، هذا رقمه 4. يعني جهاز الإنذار يعلمني أي باب فتح أو أي جهة فيها حركة، وحتى عندما يكلمني مكالمة هاتفية أو SMS فهو يعلمني برقم الحساس الذي يعاني إما من حركة أو من فتح. الآن سوف نجرب الحساسات الأخرى. بعد أن وضعت وسادة على لاسيغان على جهاز الإنذار لأنه أزعج الجيران. أول عملية هي أرمي، وأحاول فتح حساس الفتح الثاني الذي ركبناه، وسوف نسمع 2. سوف أسكته وأجرب حساس الحركة الذي ركبناه في المرحلة الثالثة، وسوف نسمع أن الجهاز يقول رقم 3. نسيت أن أضغط زر أرمي. دابا أضغط زر أرمي وأجرب آخر حساس للحركة وهو رقم 4. كما لاحظتم إخواني أخواتي أن الجهاز يعمل جيدا. وفي هذا اليوم قدمت لكم طريقة ربط الحساسات مع الجهاز المركزي بدون خيوط ولا أسلاك. أتمنى أن هذا الفيديو يفيدكم في الاستعمال ديال هذا الجهاز. أذكركم أن هذا الجهاز لقد اشتريته من شركة جوميا، وأنا لا أقوم بإشارة لها لأن الشركة الوحيدة التي وجدت فيها جهاز إنذار بثمن متوسط ورخيص واشتريته. هذا من جهة أخرى سأقيم فيديو ثاني لشرح كيفية إدخال الأرقام الهاتفية التي سوف أتلقى فيها المكالمات والSMS في حالة الإنذار. يعني أن الجهاز في حالة الحركة داخل المنزل أو فتح أي باب أو نافذة سوف يطلق صوت الإنذار، وفي نفس الوقت سيرسل مكالمة إلى المعني بالأمر أو مكالمات متعددة، ويرسل رسائل نصية إلى أرقام متعددة. فالجهاز يستحمل 6 أرقام لاستقبال المكالمات، ويستحمل 3 أرقام لاستقبال الرسائل النصية زائد لاسيران لكي تفزع السارق أو اللص. نشكركم على انتباهكم وعلى تتبعكم للقناة، وننتظر منكم أن تدعمونا أيضا باللايكات وبالاشتراك مع أصدقائكم والضغط على زر الجرس. ونتمنى أن
نكون عند حسن الظن، وأتمنى في المستقبل أننا نجيب لكم أجهزة أخرى اللي ممكن تفيدكم في حياتكم اليومية. الآن لم يتبقى لي إلا أن أتمنى لكم الصحة والعافية ورمضان مبارك سعيد. الآن اتصلت بالرقم الموجود في الجهاز وأنتظر. يطلب مني أن أدخل الباسورد، وهو 1 2 3 4. Alors password is correct. هنا أدخل دياز وأدخل رقم 31 وأتبعه برقم هاتفي الذي أريد الاستقبال عليه. وأتبعه برمز دياز لمراجعة الرقم. وأدخل الرقم الثاني الذي أريد الاستقبال عليه. وأتبعه بدياز باش ندير المراجعة. الرقم هو هذاك. دابا غنزيد ندخل الأرقام للاستقبال SMS. سأدخل دياز وأدخل رقم 41 وأتبعه بالرقم الذي أريد استقبال SMS عليه. لاستقبال الاس ام اس، يعني رقمين لاستقبال المكالمات ورقم واحد للاس ام اس. الان اقطع المكالمه. كما لاحظتم فلقد تم ادخال الارقام المبرمجه في جهاز الانذار. وكاين واحد الملاحظه اللي مهمه، انه جهاز الانذار يستحمل الى غايه 6 ارقام لاستقبال المكالمات و3 ارقام لاستقبال الاس ام اس. هذا من جهه. اما من جهه اخرى، في حاله فتح باب او تحرك داخل المنزل، فهو لا يكلم في نفس الوقت الارقام كلها التي برمجتها. يكلم الرقم الاول التي برمجته، وفي حاله عدم الجواب او رفضته انت بنفسك يكلم الرقم الثاني، واذا رفض من طرف المستقبل يكلم الرقم الثالث، وهكذا دواليك. يعني لا يكلم الارقام الستة او الارقام كلها في نفس الوقت. الان نبدا مرحله التجريب. نجرب. اول عمليه هي تيليكوموند. اضغط زر ارمي. افتح الباب المبرمج رقم 1 وانتظر. جهاز الانذار بدا يشتغل. الصوت جاءني اس ام اس في الرقم الاول. اس ام اس يحدد رقم الباب الذي فتح، يعني رقم 1 ديفونس اريا الارم.
وفي نفس الوقت مكالمة في نفس الوقت من جهاز الإنذار التي سأرفضها لكي أستقبل المكالمة في التليفون الثاني. سأرفضها، سأنتظر المكالمة في الهاتف الثاني اللي هو هذا. لقد جاءتني المكالمة في الهاتف الثاني كما ترون. عندما رفضت الرقم الأول جاءتني المكالمة في الرقم الثاني. الآن أظن أنكم قد فهمتم طريقة عمل الجهاز في إرسال المكالمات وإرسال رسائل نصية إلى الشخص المستهدف. الآن سأريكم طريقة التحكم في الجهاز عن بعد، يعني بالتليفون ديالك تتحكم في الجهاز عن بعد. وقد تكون في بلاد أخرى ممكن باس ام اس تصيفطوا للرقم الموجود في الجهاز وتشغله الجهاز أو توقف تشغيله. الآن نحاول تشغيل الجهاز، يعني أغمي الجهاز. سأرسل الاس ام اس التالي اللي هو 1 2 3 4 رقم 1 دياز، يعني 1 2 3 4 نزيد رقم 1 دياز. وأنتظر. ها هو الجهاز يجاوب بأنه راه أرمي، أنه شغال. الآن سأرسل اس ام اس عن بعد. هاي الاس ام اس لأنه راه أغمي ما داير على الصورة. الآن سأرسل اس ام اس لإيقاف التشغيل، يعني باش تولي ديزارمي. سأرسل الاس ام اس الآتي 1 2 3 4 0 دياز، وأرسله إلى الجهاز باس ام اس وأنتظر النتيجة. ها هو جاوبني بلي أنه ديزارم، يعني ما خدامش. وأنتظر الاس ام اس وصلني ديزارم. أظن هذا الشيء راه مفهوم. وهذه الحالات تقع غالبا عندما تكون بعيدا ويدخل إلى المنزل شخص تعرفه، أخوك أو زوجتك أو ابنك، عن طريق الخطأ يدخل، ولكن جهاز الإنذار يفاجئه بلاسيران، بذاك الصوت الهائل. ولهذا لابد من حل. الحل أنه يكلمك على هاتفك وأنت ترسل الاس ام اس المناسب لإسكات الجهاز عن بعد. أظن أن الشروحات واضحة. كما لاحظتم أن عملية إدخال والبرمجة ديال الحساسات، لا ديال الحركة ولا ديال فتح الأبواب أو النوافذ ولا برمجة الأرقام الهاتفية التي نريد استقبال المكالمات عليها، كانت سهلة وسلسة. لقد برمجنا الجهاز ألغب سيستم 10A باللغة الإنجليزية. ممكن يكون مستعمل نفس الطريقة مع نفس الجهاز إذا كان باللغة الإسبانية، لأنه نفس الجهاز باللغة الفرنسية فهو غير موجود في السوق المغربية، فلا داعي للبحث عليه، لأنني فعلت بحثا مستميتا عن اللغة الفرنسية فلم أجده. اشتريت هذا الجهاز من شركة جوميا بثمن 900 درهم، 900 درهم، وكيبان لي ثمن مناسب جدا، ولا أعمل إشهارا لشركة جوميا أبدا. وقبل ما أودعكم، هناك رابط تحت الوصف لموقع الشراء. وقبل باش نودعكم أتمنى أن تدعمونا باللايكات، وتدعمونا بالمشاركة مع الأصدقاء، وتدعمونا بالضغط على زر الجرس، وذلك لنأتيكم دائما بالجديد وبالتشجيع. الآن لم يبقى لي إلا أن أودعكم. أتمنى لكم صحة وعافية ورمضان مبارك سعيد، والله يعاونكم.